بعد بيتك ليد بنتك أنا تقدم على الملة بشرع الله، ونص الدين بتمام. هي مرادي غلط وادي طلبتك قولها لي تم. فقير الحال فقير المال غني المبتخل الهم، أعف النفس وصلي الخمس وراعي ربي الأعظم. ومهما صار مع الأقدار أبرضى بالذي مقسم. وانكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم أن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله الكريم وإنا على ذلك لمن العاملين. روانا أبو عزيز أخوتكم بني حمدان جايبين السادة والمشايخ الكرام لطلب يد كريمتكم، والرسول جعل الحياة الزوجية متعلقة بعاملين مهمين هما الدين والخلق. من آتاكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. المختار والأئمة الأطهار وإلى شيعة أمير المؤمنين الأحياء منهم والأموات، وبالخصوص إلى روح أم البنين لزيادة الأفراح والمسرات. رحم الله من يقرأ الفاتحة تسبقها الصلاة على محمد وآل محمد. يراعي الخير هوانا طير، لا توقف في طريق الحلم، وخذ مني وعد اني اخليها في مجرى الدم.